f de x égale racine carrée de x carré plus 1 le tout sur x moins 2. Question 1, calculer limite quand x tend vers 2 plus de f de x, et limite de x tend vers 2 moins f de x, et limite de x tend vers plus l'infini f de x. يعني احسب نهاية عند جوج زائد وجوج ناقص f ل x، والنهاية عند زائدان ل f de x. السؤال الثاني انتربريتي جيومتريكمون لو ريزلتا اوبتوني، يعني أول النتائج المحصل عليها. exemple يعني 1 يعني question 1 limite de x tend vers 2 plus f de x égale limite de x tend vers 2 plus racine carrée de x au carré plus 1 sur x moins 2. يعني غنعوضو في x يعني في البسط وفي المقام غنعوضو بجوج، يعني جوج او كاري يعني هي 4 زائد 1 هي 5 هي راسين دو 5. هنا 2 فوا 2 موان 2 يعني جوج ناقص جوج صفر. اذا خاصنا نعرف دابا واش صفر زائد ولا صفر ناقص. اذا خاصنا نديرو لو سين ديال اكس موان 2، يعني الاشاره ديال اكس ناقص جوج يعني ديال ناقص لا نهايه جوج زائد لا نهايه. اذا الاشارات اكس يعني هنا زائد هنا ناقص، حنا خدامين في 2 بلس يعني بلس، اذا هنا غادي نديرو بلس. اذا النتيجه ديال هذه غتجيني هي زائد لا نهايه. ليميت x tend vers 2 moins f de x égale limite de x tend vers 2 moins des racines carrées de x au carré plus 1 sur x moins 2 يعني على x ناقص جوج. نعوضو بجوج، جوج أس 2 4 زائد 1 هي 5 هي الراسين دو 5، هنا 2 ناقص 2 هي 0، وحنا عندنا 2 موان هي ناقص، إذا خصني ندير هنا 0 ناقص، إذا هي ناقص مع زائد هي ناقص لا نهاية. x tend vers plus l'infini ديال f ل x égale limite de x tend vers plus l'infini racine carrée de x au carré plus 1 sur x moins 2. هنا يعني إلا عوضنا بزائد يعني يعطيني زائد، هنا زائد، إذا فورم انديتيرميني، إذا خصني نعمل بإكس أو كاري داخل، وكاينة طريقة أخرى ولكن من الأحسن نعملو بإكس كاري داخل جذر x tend vers plus l'infini الراسين غنعملو بإكس أو كاري غتبقى لي هنا واحد زائد واحد على إكس أو كاري لو تو سور إكس موان 2 إيكال ليميت x tend vers plus l'infini x كاري غنخرج خارجي ديالي غتعطيني لا فالور ابسولي دي x إيكال 1 plus 1 sur x au carré 1 sur x au carré لو تو سير. وهنا في نفس الوقت نعملو باكس في المقام، يعني اكس غتعطيني واحد ناقص جوج على اكس. اذا حنا خدام في زائدانيه القيمه المطلقه ديال اكس هي اكس، اذا ليميت ديال اكس تنفير بليس لانفيني القيمه المطلقه ديال قلنا اكس هي اكس، تبقى لي هنا واحد زائد واحد على اكس او كاري على اكس عامل لواحد ناقص جوج على اكس. غادي نختزلو يعني اكس مع اكس، غادي يبقى ليا نعوضو بزائد لانية، عدد على لانية سي زيرو، واحد زائد زيرو سي واحد، الراسين ديال واحد هو واحد، ثاني هنا جوج على زائد لانية زيرو غتبقى لي واحد، إذا تساوي واحد. ليميت ديال اكس تنفير بليس لانفيني ديال 2 سير اكس إيكال زيرو اي ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x au carré égale 0 بور يعني بالنسبة لناقص لا نهاية. ليميت ديال x تقول ناقص لا نهاية ديال f de x égale ليميت ديال x tend vers moins l'infini ديال راسين كاري زائد واحد على x ناقص جوج. نفس الخدمة غادي نعملو ثاني بx داخل الجذر. ليميت ديال x تقول ناقص لا نهاية نعملو بإكس أو كاري، ثاني غتعطيني واحد زائد واحد على إكس أو كاري لتحت إكس ناقص جوج تساوي ليميت ديال إكس تقول ناقص لا نهاية إكس كاري غتخرج هي القيمة المطلقة ديال إكس، الراسين ديال 1 بلس 1 سور إكس أو كاري
ونعملو تاني في نفس الوقت المقام إكس، يعني إكس غتعطيني 1 ناقص 2 على إكس. بما أن خدام في ناقص لا نهاية، القيمة المطلقة ديال إكس هي ناقص إكس. إكس تؤول ناقص لا نهاية، قلنا القيمة المطلقة ديال إكس خصها تبقى لي هي ناقص إكس، حيت عندنا خدام في ناقص لا نهاية. 1 زائد 1 على إكس أو كاري على إكس عامل لواحد زائد ناقص 2 على إكس. نختزلو يعني إكس بإكس، يعني إكس مع إكس غيبقى ليا ناقص وهادي. إذا غنعوضو بناقص هي 1 لا ناقص هي 0 غتبقى لي 1، والناقص هي ناقص 1 على هنا 0 غتبقى لي 1، إذا هي ناقص 1. كار ليميت ديال ناقص لا نهاية ديال إكس تؤول ناقص لا نهاية ديال 1 على إكس أو كاري إيكال 0، إي ليميت ديال إكس تؤول ناقص لا نهاية ديال 2 على إكس إيكال 0. بالتالي حسب الليميت ديال إكس طون فير 2 بليس ديال إف دي إكس خرجنا بليس لانفيني، الليميت ديال إكس طون فير 2 موان خرجت ديال إف دي إكس خرجتنا موان لانفيني. التأويل الهندسي نقول أننا ضروات ديكواسيون x égale la droite d'équation x égale à 2 est une asymptote verticale ACF. يعني نقول أن المستقيم ذو المعادلة x كتساوي 2 مقارب عمودي للCF، وحسبنا الليميت de x tend vers plus l'infini de f de x خرجت لنا 1. إذا ملي كتخرج لنا بليس لانفيني كنقولوا لا دروات، يعني التأويل لا دروات d'équation y égale à 1 est une asymptote horizontale ACF au voisinage de plus l'infini. يعني مستقيم ذو المعادلة y يساوي 1 مقارب يعني أفقي للCF بجوار زائد لا نهاية. وحسبنا ثاني ليميت دي x tend vers moins l'infini ديال f de x égale à moins 1. دونك كنقولوا لا دروات d'équation y égale à moins 1 est une asymptote horizontale ACF au voisinage de moins l'infini. يعني نقول أن المستقيم ذو المعادلة y كتساوي ناقص 1 مقارب أفقي ل CF بجوار ناقص لا نهاية.